راح أعطيك أفضل علاج وأقوى علاج وأسرع علاج لموضوع الصدر، للبلغم، للسعلة، لموضوع اللوزات، التهابات. أول فصل الشتاء راح يصير عندنا شوية مشاكل وقريب. إحنا طيب شلون بدنا نتخلص منها بأسرع ما يمكن؟ بأسرع ما يمكن اللي هو مضاد التهابات. راح ناخذ أنواع من الأعشاب، أنواع من بعض المكونات اللي هي مضاد التهابات قوي جدا، تساعد جهاز المناعة على القضاء على الالتهابات والقريب. 5 أنواع أو 6 أنواع، خلينا ناخذ الخمسة حاليا نطبقها ونستفيد منها إن شاء الله تعالى. منها ناخذ الليمون بقشره، ناخذ ليمونة وسط، ناخذ بصل، حبة بصل وسط، حبتين أو 3 من الثوم، وناخذ كذلك نص ملعقة من الزنجبيل، ناخذ ملعقة كاملة من القرفة. هذنا كلياتهم نخلطهن سوا ونغليهن 4-5 دقائق على لتر ونص مي، على لتر ونص مي. طيب إذا وجد معانا العنصر السادس يكون أفضل، وهو الأفضل طبعا ولكن قليل ما نقدر نلاقيه، هذا هو اليانسون المنجم. اليانسون المنجم روعة من الروعات للصدر، مشاكل الصدر بشكل عام. اليانسون المنجم تلاقيه عند بعض العطارين، مو كل العطارين لأنه ما يقدرون يحوونه كلياته، هو غالي وما ينوجد على طول بكل مكان. فهذا اللي لقيته تحطه معاهن، ما لقيته ما في مشكلة، يعني ما عندك أي مشكلة إن شاء الله تعالى. أطبق هذا النيتش اللي قلنا عليها إحنا 4-5 مكونات، نطبقهن ونشرب بالأسبوع 3 مرات لمدة أسبوع واحد فقط لا غير. أوردت كل أسبوع مرة للتأكيد والتنظيف، للي حاس بيه شوية قريب، حساسية، شوية التهاب، معليش ياخذ كل أسبوع مرة أو مرتين، ما عنده أي مشكلة. هذا أقوى مضاد التهابات، ممتاز جدا، راح تستفيدون عليه، وبالعافية للجميع إن شاء الله.